مين منا ما بيحب الحلو السريع؟ اليوم ما في فرن وما في طحين ولا مكونات معقدة. رح نعمل مع بعض حلو الطربوش وكمان الكرابيج، والسر كله ب3 مكونات بس، والنتيجة مضمونة 100%. وكمان رح نشوف طريقة تلوين جوز الهند، وكمان الطريقة الصح لفصل البياض عن الصفار. فأول شي هون عنا جات كبير بده يكون كتير نظيف، ما في ولا نقطة مي ولا زيوت ولا دهون، بده يكون كتير نظيف. وكمان البيض لازم يكون بارد لحتى ينفصل معنا بسهولة وما يعذبنا. فمثل ما شايفين حطينا البيض بالجاد، ونزلنا هيدا الجزء الأبيض الصغير نزلناه مع البياض. هيدا كتير بيساعد البياض انه يرتفع. وحطينا اكيد الصفار بكاس صغيرة على جنب. نحن شغلنا كله رح يكون ببياض البيض. فمثل ما قلت لكم انتبهوا كتير منيح لهيدي التفاصيل والخطوات، انه الجاد يكون كتير نظيف، ما في اي نقطة مي. ولما نفصل الصفار عن البياض ممنوع ينزل ولا نقطة من الصفار مع البياض. مجرد ما ينزل نقطة صفار بقلب البياض ما حيرتفع معنا البياض ابدا. فبدنا ننتبه كتير منيح لهيدي التفاصيل. وهيدا الصفار اكيد نحن ما حنستعمله، فيكن تخلوه على جنب تستعملوه بوصفة تانية. وهيدا البياض اللي نحن هلأ رح نشتغل فيه. عندي هون طنجرة صغيرة فيها مي عم تغلي على النار، وبحط البياض على البخار. لازم نطبخ البيض على البخار. حطيت معهم تقريبا معلقة صغيرة من الفانيلا، و7 معالق كبار من السكر، والمعالق الطعام اللي بناكل فيها. فبدها تكون مليانة، يعني عنا 3 من بياض البيض بده يكون حجم وسط، و7 معالق كبار من السكر، ومعلقة صغيرة من الفانيلا. وبخلطهم كتير منيح مع بعضهم. بضلني عم بخفق فيهم تقريبا 5 دقايق. شوفوا كيف الجات ما لازم يكون ملامس للمي، فنحن بدنا نطبخهم على البخار. فأهم شي ننتبه كتير منيح. شوفوا كيف المي ما عم بتلامس أبدا الجات، ومنضلنا عم نخفق فيهم لمدة 5 دقايق لحتى السكر عنا يدوب تماما. فمنلمس المزيج بإيدنا لازم يكون سخن، ونحط إصبعنا ومنعد ل10. لازم يكون المزيج سخن، وكمان السكر بده يكون دايب تماما. ما بدنا نحس أبدا بحبيبات السكر. هيك منعرف إنه البيض استوى عنا أكيد، يعني منه ني والسكر دايب. لازم يكون السكر دايب تماما، وإلا بضل عم بيقرش نحن وعم ناكله. بعدين بنشيلهم عن النار وبنخفقهم بالمضرب الكهربائي لمدة 10 دقايق أو 12 دقيقة. فمنضلنا عم نخفق فيهم لحتى يتكاثف عنا الخليط. وأكيد لما ندقره على الأطراف بده يكون بارد تماما، يعني منضلنا عم نخفق لحتى يبرد وكمان يتقل. شوفوا كيف بيصير معنا. وهذا هو القوام يلي حصلنا عليه من بعد ما خفقناه لمدة 10 دقايق. فأنتوا يمكن ياخد معكم وقت أقل أو أكتر حسب نوع المضرب اللي عندكم. شوفوا كيف لما منعلي المضرب ما بينزل شي، هيك بنعرف إنه الخليط صار عنا جاهز. إذا لقيتوا إنه بعده عم ينزل من المضرب فبضلكم عم تضربوا فيه. شوفوا هيدا هو القوام. شوفوا لما ننزل المعلقة ما بينزل شي أبدا. فهيدي هي السماكة المطلوبة للخليط. بعدين نحن بنجيب كيس الكريمة أو أي كيس موجود عندكم، بنحط الخليط أو الكرابيج بالكيس. وعندي هون كمية من البسكوت السادة، أي نوع ما بيأثر، في يكون مبروم أو مربع، هيدا الشي بيرجع لإلكم. حاولوا إنه طلعوهم قبل بوقت، قبل بشي ساعتين من يعني افتحوهم وطلعوهم حطوهم بالجو برا لحتى يطروا، لحتى ما يضلن قاسيين. فحطيت كمية مثل ما شايفين، وكمان بنغطيها بالقطعة الثانية من البسكوت. وهيك صار عنا الكرابيج. نحن دايما بلبنان بهيدا الوقت من السنة اللي هي أول الشتاء ببلشوا المحلات ينزلوا الكرابيج. ما بينزلوهم بالصيف، دايما بينزلوهم بأول الشتاء، وأكيد كل الشتوية. فأكيد بنعبي الأطراف مثل ما شايفين. أنا حسيت الأطراف شوي فاضية، ما حبيت إني أضغط عليها كتير لحتى ما يطلع الكرابيج لبرا. إذا كنتوا وصلتوا لهيدا الوقت بالفيديو وبعدكم ما عملتوا لي لايك، بتمنى تشجعوني باللايك واكتبوا لي أي شيء بالتعليقات لحتى أعرف إنكم وصلتوا لهون. وشوفوا كيف عم نحط على الأطراف مثل ما شايفين. أنا حسيت إنه الأطراف فاضيين فعم حط على الأطراف، لأنه ما حبيت أضغط عليها كتير لحتى ما يطلعوا لبرا. فما تخافوا، هيدي الأطراف كلها هلأ رح تشوفوا كيف نغطيها. وعنا هون جوز الهند. رح نشوف كيف نلون جوز الهند. فيكن تتركوه هيك أبيض ما تحطوا له أي تلوينة، وفيكن انتو تلونوه. رح نشوف هلأ الطريقة السريعة لتلوين جوز الهند. حطيتهم بكيس، أي كيس موجود عندكم ما بيأثر، وحطيت معهم ملون غذائي.
تقريبا نصف معلقة صغيرة. هلا انتو اذا ما عندكم ملون غذائي سائل وعندكم بودرة، بتذوبوا البودرة مع شوية مي وبتحطوهم معهم وبتخلطوهم بهاي الطريقة، يعني منا مشكلة ابدا. شوفوا كيف صاروا معنا. واكيد فيكم تحطوا اللون يلي انتو بدكم اياه، فيكم تحطوا اخضر اصفر، يعني اللون اللي انتو بتحبوه فيكم تستعملوه. شوفوا كيف من بعد ما عملنا الكرابيج بنغلفهم بجوز الهند. هيك نحنا بنشتريها من المحلات، كمان بتكون ملونة بألوان حلوة بالأصفر والأخضر، فالولاد كتير بيحبوها وبيرغبوها، وأكيد الكل بلبنان بيعرفوها لهيدي الأكلة لأنه كتير طيبة. أنا هيك خلصت الكرابيج اللي عندي. شوفوا كيف طالع شكلهم كتير حلو. ومثل ما قلتلكم فيكم تحطوا البسكوت مدور أو مربع، هيدا الشي بيرجع لإلكم. كمان هون عم بستعمل جوز الهند الأبيض يلي ما حطيتله أي ملونات غذائية، كمان شكلها كتير حلو، أكيد الطعم كتير طيبة. شوفوا شكلها كيف طالع. هلأ رح نساوي الطربوش. هيدا الطربوش أكيد من الأكلات اللبنانية القديمة يلي كلنا قربين عليها وكلنا منحبها. حطيت البسكوت، ومثل ما قلتلكم البسكوت لازم نطلعه قبل بوقت، يعني نفتحه من العبوة تاعيته ومنحطه بصحن ونتركه بالمطبخ تقريبا ساعتين أو 3 ليطرى شوي. بعدين بكيس الكريمة بحط الكرابيج وبخليهم على جنب. وهون بدي دوب الشوكولا، عندي مي عم تغلي، أكيد أنا بدوبهم على البخار. حطيت تقريبا 100 جرام من الشوكولا ومعلقة كبيرة من الزيت النباتي. وبس نحط الشوكولا والمي عم تغلي، حاولوا طفوا النار ودغري حركوا فيهم لحتى يدوب الشوكولا، ما تتركون وقت طويل من دون تحريك لحتى ما يكبتلوا. فأنا هون طفيت النار، وأكيد المي عم تغلي، والمي ما لازم تلامس الوعاء اللي فيه الشوكولا، فببقى عم حرك فيهم لحتى يدوب. وضروري إضافة الزيت لحتى يطلع معنا الشوكولا طري. وهون الشوكولا دايب عنا تماما. وفيكن تذوبوا الشوكولا بالمايكروويف، بس كمان بتحطوه على مراحل، يعني 10 ثواني أول الشي، بترجعوا 10 ثواني، لأنه إذا طولتوا الشوكولا بالمايكروويف كمان رح يحترق. فمثل ما شايفين بنحط الشوكولا على الكرابيج، وأنا حطيت شبك من تحت لحتى الشوكولا ينزل بالصحن، وبنهز الشبك بهذا الشكل لحتى كل الشوكولا الزايد ينزل بالصحن، وبتركن لحتى يجمد الشوكولا. شوفوا كيف طالعين معنا، شكلهم كتير حلو، نفس اللي بنشتريه الجاهز. وشوفوا الكريمة أو الكرابيج كيف طالعة من جوا. الكريمة كتير تقيلة وكامشة على حالها، منا طرية أبدا. هيدي الطريقة الصحيحة والمضبوطة اللي أنا دايما بعتمدها. وهيك بتكون وصفتنا اليوم خلصت. شوفوا ما أجمل هالمنظر، ما أسهل المكونات، فعلا حلو اقتصادي وسريع وببيض الوجه. ما تنسوا تتركولي رأيكم بالتعليقات، وإذا عندكم أي سؤال أنا جاهزة أجاوب. وإذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، وما تنسوا وصفة الجديدة نهار الاثنين إن شاء الله.